الله حي الاب يحيى، الف مبروك. انخرب بيتي. ليش؟ والله انخرب بيتي. جبت البلاطات؟ هدول ورا الحيط. وين حطيتهم؟ ورا الحيط. جبت لك بسم الله الرحمن الرحيم. عدة جديدة. لا حد يحكي معه اليوم، ها شايف حاله علينا. لك انا شايف حالي. مش مشتري عدة دافع جديدة. بلاوي بلاوي دافع علي الحلال، بدي شغل شهر هلا لحتى احسن جلد. هاي شو قصاصة؟ شوف. الله يرحم. شباب. الله يرحم. رحت عندي عمودين بالمطبخ، ماشي، عمودين سيراميك طالعين هيك 15 سم. اذا بدي اقعد اشطفهم انا واقصقصهم بدهم معي كل نهار. قلت باخذهم على على المعمل، بيقصقصوا لي اياهم، بيشطفوا لي اياهم، بدفع عليهم يعني قد ما بده الزلمة وبريح حالي، بكون انا اشتغلت هون شغله ثانية. وين البلاطات؟ جيب بلاطتين من ورا الحيط واشرح لهم بعملية اتقن. شوفوا. هذا الشطف، هيك قصدنا بالشطف. ايه، خمسة درجة 45 درجة. شوفوا التنقير، شايفين شلون؟ أول شغلة، ثاني شغلة شوفوا التنقير، يعني أنا بإيدي بطالعهم أحلى من هيك. ثاني شغلة شوفوا، شوفوا قديش ما بتشتغل والله العظيم. ما بيركبوا ها؟ لك ليك هذا بده شيل، هذا بده شيل كله ما بيشتغل. صح. والله العظيم تعذبنا وتعبنا وصارت الساعة 1 الظهر وعلى الفاضي. وكمان يعني صاحب السيارة ضربنا منية، أخذنا سيارته. وشو هلا بدنا نرد نظبطهم من اول وجديد وراح يضلوا منقرين، يا بدنا نبدل السيراميكات. شوفوا لي شو اشتريت. عدة. مبروك مبروك. اشتريت عدة جديدة، هي بينسات تبع كليبسات، ماشي، هي مشحافين، هذا على اساس المتر اصلي. انت الاصلي. متر، ماشي. هذا خلاط تلزيق. للتلزيق. شوفوا هون شو هون؟ ليك انا هدول ليش حاطين صلبان ما فهمت. ايه مشان والله هي مسخرة. مشان يغروك. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا رجاج، رجاج للبلاط. ايوه. شو دخل هاي بهاي؟ رجاج بلاط. بسم الله. والله وتطورت يا ابو يحيى، ما عاد تمشي معك مطرقة الكاوشوك. اشتغل. اشتغل؟ الله حيك. اليوم بالبيت بتعمل لي مساج. والله العظيم جرب جرب. شو؟ اعمل لي مساج هيك خفيف. تعال لك. معلش معلش، جرب لي اياها، جرب لي اياها. فرجيني. لا شو؟ يا بالكبسه اللي فوق لك. اسمع، اسمع. اسمع. الله. ها. والله العظيم اليوم تاخذ لي اياها على البيت، تعمل لي اياها مساج. المهم هدول مكسرات؟ كسارات للرجلين. ماشي؟ مكسرات ولا كسارات؟ كسارات. إيه. هدول بتحطهم مشان البلاط. هدول للمكسرات. ايوه للمكسرين. هذا متر متر مثل ليزر. وهذا ليزر تبع الشقلة. هذا ليزر، شايفينه؟ ما بيبين هون. بلا بيبين. ببين؟ ايه. شايفين ليزر بس ما عم يزمر. هلا بنشوف شو قصته. شو كمان جبت؟ شو في بس الخاصة. وين هاي؟ هي تبع الليزر، هي تبع قاعدة. قاعدة للليزر. حلوة ما تفرجينا اياها. لا لا ما في داعي، خلص قاعدة. ايه. واشتريت هذا ال disc علي الحلال 11 دولار ونص بس مشان اشطف فيه السيراميك إيه. اللي اف اف. اي والله. شو كمان؟ كمان هون حاطين لي كليبسات. الله حيو، الله حيو الدلع. زين. هي القاعدة. قولوا لي مبروك. قصاصة 120 لون orange يا معلم. بدها تطبيق هي. ايه انت بنعرف نطبقها نحن؟ لا يا قوم شو ما بنعرف نطبقها. والله يعز لي اياكم ويسعد لي اوقاتكم يا رب. وروح يا يلي بتحط like، روح ربي جوزك اذا مالك متجوز، واذا متجوز وحده روح ان شاء الله الله بيكرمك الثانية يا عمي، والثالثة لا لا لا. والرابعة. الله يعزك ويوفقك ويسعد لي اياك سعادة الدارين. وانت يا بنتي اللي عم تشوفيني وما بتحطي like، ان شاء الله بيشبوا ايديكي. ايه والله يجوزك. والسلام عليكم ورحمة. بعرفكم هون هذا معلم ال gypsum board. ال gypsum board اسقف مستعار، اليوم اجى يبلش. مترك احسن ولا متري؟ لا متري. والله جد؟ يا 7.5. ما بيهم ال7.5، انا كنت جبته 12.5 بس ما بيهم. والله قال لي احسن متر بالسوق هذا. طلع عليه، تطلع من هون تعرفه. والله ما عرفته، من بيت مين؟ اسمك طلع. لك ما طيب تعال تعال شغلة تعال المعلمين. تعال تعال، يلي المترو بيوقف اكثر هيك بيكون. ايه والله مترك مد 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 مد. مترك راح والله. هذا اجلس هسه. روح اشتغل اشتغل. والله بضحك علي وقع. تحياتي لكم والسلام عليكم.